الاسلوب القصصي بقى معجز في قصة سيدنا زكريا. سيدنا زكريا في آل عمران ربنا بيتكلم عليه بطريقة، وفي سورة مريم بيتكلم عليه بطريقة تانية خالص، واللي مقدمه هناك بيأخره هنا، واللي بيأخره هنا بيقدمه هناك، وحاجة كده ايه ياخدك في إيه؟ يعني انت لو حطيت كده الصورتين كده قدام بعض وقعدت تقارن، اتدبر بقى ليتدبروا ايه. يعني هناك في آل عمران واذكر ربك، ربنا بيقول لسيدنا زكريا انت اذكر، واذكر ربك كثيرا وسبح، يعني اذكر وسبح بالعشي والإبكار. هنا بقى في سورة مريم فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم قومه أن سبحوا، ما قالش اذكروا، قال سبحوا، لأن ما فيش وقت يذكر، هو ده بيشاور لهم، مش هيشاور لهم يقول لهم اذكروا وسبحوا يعني. إنما هنا ربنا قال له إيه، واذكر ربك كثيرا وسبح، يعني الأمر له. هنا بقى لسانه اتربط فقال لهم إيه اذكروا، فخرج فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وإيه. آل عمران قال لهم وسبح بالعشي والإبكار، قدم العشي. هنا سبحوا بكرة وإيه. كل الحاجات دي ليها دلالات. لما ربنا قال له وهو في المحراب عند ستنا مريم كان الوقت داخل على وقت الايه، على وقت الليل، قال له بقى ايه وسبح بالعشي والإبكار، يعني خلاص الصبح اهو، يعني قال له الصبح، فقال له يسبح امتى بقى العشي والايه. هو بقى فضل قاعد عند السيدة مريم لحد ما العشاء جت، فلما خرج قال لهم ايه ان سبحوا بكرة. سبحوا انتوا ابدأوا بقى من ايه، من الصبح بكرة وايه. آياتك هناك يقول له آياتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا إيه. هنا يقول له إيه 3 ليال، يعني هناك أيام وهنا إيه يبقى 3 أيام بلياليهم. القرآن يعني له كده في القصص له مزاج تاني، يقص القصة كده ما تزهقش منها وحاول تشغل دماغك. حاجات كتير بقى، يعني انا بس اديتك يعني ايه، انما هي كل هتطلع منها حاجات ملهاش اول من اخر، يعني مش هقول لك بقى. وسيدنا يحيى اتفق مع سيدنا عيسى عليه السلام ان ربنا سبحانه وتعالى سماهم هما الاثنين. سمى سيدنا يحيى من قبله ايه لم نجعل له من قبله ايه، وسيدنا عيسى قال لسيدنا مريم ايه، قال عيسى ابن ايه بكلمات منه ايه، ان الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى ابن ايه. واتفقوا ان هما الاثنين جم بوضع غير طبيعي، واتفقوا بقى في حاجات تانية ان ربنا امنهم عند الولادة وسلام علي يوم، امنهم عند الولادة وعند الموت وعند البعث، في المواطن اللي بيتخاف فيها على الواحد امنهم فيها، وحاجات كتير بقى. وذكر لهم صفات، ذكر لسيدنا يحيى صفات قد اللي ذكرها سيدنا ايه عيسى، سيدنا عيسى زي اللي ذكرها ايه